لكل بداية نهاية، إلا نحن نبدأ معكم في أكبر وأضخم مسابقة للطهاة، شيف العراق الموسم الثاني. أنت من هواة عالم الطهي، نحقق أحلامكم، معنا يسطع نجمكم في النهاية. أنت شيف العراق.